السلام عليكم الاخوان، بونجور توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا كما صارت العاده باش نشوفو كينتي جديد ديال غدا. غيكون في 1300 متر في دوفيل رينيون ان كورس دو ماردي لو 30 نوفمبر 2021. دونك قبل ما نبداو الكينتي ديالنا ندويو على ديال اليوم. بالنسبه لديال اليوم ما عندنا لا دو لا ويت، دونك ما عندنا لا كينتي لا والو. بونيس تروا ما شديناش مي ما لاعبينش بزاف فهاد الكينتي، عرفناه صعيب وواعر. دونك ميم با واحد 72 درهم ما فايتيناش. بالنسبه ليك انت اخي اللي كتبتي داك كومونتير طويل فحال البلا فحال التنقاص فحال، دونك عودان اللي كيغلبوا العودان. هادشي باش نجاوبك سوا في البلا سوا في التنقاص سوا في الكروسه، يعني عاود راه كيبقى يغلب عاود ديما. الديفيرونس اللي كتكون هي ديال لو بوا. في البلا هذا كيتقلوه وهذا كيخفوه، وبالنسبه للكروسه كيكون لا ديستانس ديال 25 متر ولا ديال 50 متر، هذاك هو الفرق. وبالنسبه للتنقاز الا طاحوا شي طايحه وصافي، اما شي عاود كيغلب شي عاود تا هو لو بوا، كيزيد لهم تقل وينقصوا عليهم تقل. هادشي باش غادي نجاوبك على الكومونتير ديالك. بالنسبه كنحطو شحال مره العودان وما كنتخلصوش، وي سي فري، ولكن ضروري كنشدو جوج ديال الكينتيات ديالنا ولا ثلاثه في السيمانه، كيكونوا في اليوتيوب وكيكونوا حتى في جروب اونلي كاين تي في. بالنسبه للناس اللي كيلعبوا طويل 8 طوال واللي كيلعبوا القليل راه ضروري كنخرجوهم في الشهر ديالهم حتى هما شادين شي حاجه، ما يخرجش خاوي. هادشي باش غادي نجاوبك. وما يمكنش تشد كينتي تابع كينتي. البارح راه جبنا بونيس طروا، والبارح جبنا الكينتي، اليوم ما جبناش. ما فهمت زعما علاش كتبتي داك الكومونتير. انا سينياليتو يمكن مشى المره لا بروشين فوا غادي نبلوكيك انت، ما تبقاش تفرج عندي كاع في اليوتيوب. الا باغي تربح كاع كل نهار، بغيتي تدخل وتستافد وتتبع القناه وتخلص مره مرحبا. ما بغيتيش كاع ما تتفرج انت، اما انا نبلوكيك ولا تبلوكي القناه، وحده من الجوج. دونك اون كومونس افيك لو. وحنا كنا مراد وعيانين البارح والبارح، ومالغري هادشي هذا وصايبت الفيديو، يعني واخا ديبانيت كنا ماشي مشكل. حنا راه كنتقاتلوا مع الاخوان هنايا. عندك يحسب لك راه كاين شي ربح في هاد اليوتيوب؟ ما كاين لا ربح لا والو، خلاص والو لارو. دونك اون كومونس افيك الان لو بورن. لونترينور روسي لو جوكي مين دي زابال دوزيام برومي ساتيام دوزيام سيزيام سانكيام كاتريام دوزيام برومي. دونك لونترينور روسي لو جوكي من ديزابال 61 كيلوغرام اونس ديال الثقل، كيبقى خاسر مع 13 3 وغالب 9 12 13 14 اي 10. دونك بور موا هاد لو بورن غنقتلو سي مور متقل. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 2 سي فايتان. وهادوك النويمرات اللي كنقتل راه ماشي كان اوبليجي عليك تقتلهم، يعني اللي عجباتي المرا راه كيلعبها يقدر ياخذ من عندي اللي عجبو ويزيد اللي عجبو تا هو. حنا راه براسنا بهاد المرات الا بقينا سهرانين مع الكينتي وقرينا وخرج لينا شي طوكار ولا شي حاجه راه كنزيدو واخا كنكونو قاتلينو. هادشي اللي كاين. دونك لونطرينور بيتوليني لو جوكي لي كوفر لا كوردر 14 59 كيلو ونص ديال الثقل مال دو 3 سيزيام ساتيام اونزيام نافيام مي سيزيام. بروميي اونديكاب ديالو اوتوماتيكمون سي مور. Et on continue avec le numéro 3, Ser Calme, l'entraîneur des Toulouse, le jockey le maître, on garde 8 ans, la corde 8, 16e, 6e, 3e, 2e في لا ميزيك نتاعو. دونك 3 كيبقى خاسر مع 4 10 وغالب 1 14 10 اوتوماتيكمون ندير منو اتونسيون وغنلعبو هنا. Et on continue avec le numéro 4, c'est Keha Vah Fauchi, l'entraîneur Pontal, le jockey c'est Mikhail Barzalona, la corde 7, on garde de 6 ans, 57 ديال الثقل, deuxième et deuxième premier, quatrième, deuxième. كيبقى عاود الواحد ما خسر ما شي واحد في الكاتيجوري ديال كينتي وغالب 10 6 سي 3 اوتوماتيكمون. بور موا سي ان فافوري سوليد صحيح يتلعب.
Et on continue avec le numéro 5, Wijdan, donc femelle de 4 ans, la corde 10, l'entraîneur Guarnier, le jockey c'est Kratis, troisième, cinquième, premier, deuxième, cinquième et troisième في la musique نتاعو. donc pour moi 5 ما خسرت هو ما شي واحد غالب 12 9 15 et 8 مي ما دايرش الرملة ولهذا غادي نلعب 5 هنا ك attention. Et on continue avec le numéro 6, Mouaïva, l'entraîneur local, le jockey c'est Benoît, Grégory Benoît, la corde 6, 4e, 9e, 6e, 1er et 7e في la musique نتاع الفيميل. donc malgré خسرة مع 4 10 7 14 et 10 كتبقى غالبة 13 et 10 automatiquement هاد 6 غنلعبو غدا هنا كطوكار. Et on continue avec le numéro 16, 7, c'est Ray Steve, l'entraîneur Mekhaladi, le jockey Veillon Mel, premier, deuxième, sixième, troisième, quatrième, huitième, premier, deuxième. Donc 7 pour moi qui بقى خاسر مع 5 في الغازون وغالب 14, 10, 9 et 6 automatiquement pour moi favori تا هو يتلعب. Et on continue avec le numéro 8, Vizir is no good. Donc l'entraîneur Erbano Karakhales Sbalioni. Le jockey c'est Paski, troisième, quatrième, premier, quatrième في la musique نتاعو. donc le 8 كيبقى خاسر مع 9 et 5 وغالب 10. نشوفو واش عندو علاش يتلعب ولا لا كي نقراو Wijdan. automatiquement pour moi c'est mort. Et on continue avec le numéro 9, c'est King Rob, l'entraîneur Mathieu Botin, le jockey Heg Botin, 4e, 3e, 11e, 7e et 4e. غدا يمشي ب56 ديال البوا. donc 9 خاسر مع 7 11 1 وغالب 12 11 13 14. كنظن توجور كيدير الغازون هنا الصابل فيبري 1500 ريكلامي. دونك مشى طلق رجليه في الصابل فيبري. علاش طلقها هنا مع الواحد مشى مع هو عطى الواحد نص كيلو. غدا شوفوا شحال ديال الكيلوات الواحد عاطيه ولهذا غندير منه حيطه وحذر وغنلعب لكم هاد الناف كطوكار. Et on continue avec le numéro 10, c'est Tibastey, donc l'entraîneur Lodrien Doulouse, le jockey c'est Maxime Guillon, la corde 13, mâle de 4 ans, 3e, 6e, 5e, 15e, 6e et 5e. donc في الاخر ديالو راه تحسن بلاصه مع ماجيك فاتي وبلاصه مع السات اللي خديناه كفافوري وغلب 6. automatiquement غادي نلعب هاد 10 هنا كاوتسايدر. Et on continue avec le numéro 11, Hertz Bet, l'entraîneur Hofermar, le jockey Besnier, la corde 9, 10e, 9e, premier, 11e, deuxième, premier, 6e, troisième et 6e. donc pour moi هاد المال دو 3 ans خسر معنا في 12 وغالب 9 في واحد لا كورس 9. انا غدا ما تايقش فيه مالغري لعبتو كاتوكار مي غنكوفري به. donc le 11 c'est mort. Et on continue avec le numéro 12, c'est Red 50. L'entraîneur c'est Pontal, le même entraîneur de le 4. donc à 12 كيبقى غتدي غدا مادميت لا كوردر 15 l'extérieur 7e 2e 6e 16e 5e et 4e. غدا وقيلا لي ندير كوردا دروا كاينه الدوره. donc l'extérieur صراحة اوتوماتيكمون هاد 12 كيبقى خاسر سوا معنا في 11 1 5 وغالب 13 14 مي سي مور نقصو علينا الخيول. Et on continue avec le numéro 13, c'est Bakwell Coffee, l'entraîneur de la chaire française, le jockey c'est Hardwin, la corde 16, 8e, 4e, 13e, 7e et 3e في la musique نتاعو. كما كنشوفو هنا مكاينه حتى شي كورسه نتاع الرمله مي هو راه كيدير الرمله. ها هي كاينه هنا 61 كيلوغرام مع مويفا
وديجا غالب لو بورن. دونك 13 غداك وما كانتش عندو ليكستيريور، نلعبو ونعول عليه لي مالا. مي ملي عندو ليكستيريور نقدر غير نكوفري بيه. نقلب على مويفاي 6 خديناه. دونك 13 كيبقى كيغلبو وكي مشي تقيل في البوا. صراحة غدا الا دار ليكستيريور مزيان راهي بلاصي مالغري خاسر مع 14 5 1 9 12 غالب الان و 14 في واحد لا كورس. بور موا غنحطو هنا تحت من اتونسيون. دونك تخسر عليه 12 درهم ويموت هاد الطريزات. Et on continue avec le numéro 14, c'est Magic Fati, l'entraîneur Watel, le jockey Théo Bachelot, la corde 1, 2e, 11e, 2e, 14e, 3e et 4e في la musique نتاعو. Donc pour moi le 14 كيبقى خاسر مع 7 و 13 وغالب 10 و 6 اوتوماتيكمون نلعبو هنايا كاوتسايدر حدا 10. Et on continue avec le numéro 15, God of Silence, l'entraîneur Herbano Corrales, le même entraîneur de l'Outlet Théo Pasquet, je crois. Voilà, le 8, Herbano Corrales. L'accord 12 mal de 3 ans, 54 kg, ديال تقول 8e, 3e, 1er, 3e, 3e et 8e. Donc le 15 جاي خاسر مع 5. وصاب الفاء هاي مع 5 هو وجدان. هي المعلومة الوحيدة اللي كاينة عليه. مي في الصاب الفيبري الي بارطون ما كيديرهمش بزاف. اوتوماتيكمون غدا هاد اربانو كوراليس غنقتل هاد الجوج عاودان وما غادي نلعبلو حتى شي عاود. Là on continue terminé avec le numéro 16 on garde 3 ans تا هو غدا محاسد لي 3 ans واش يجيو. دونك لاكورد 3 l'entraîneur d'Oroya Desprez le ok c'est Chiemno premier, 10e, 4e et 8e. شحال كاين 3 ans 1 2 3 4 ديال لي 3 ans. دونك كنزيدكم الاخوانات الساز اللي كيبقى براني لونطرينور ديالو معلم دورويا ديبري وغلبو هنا كطوكار وخفيف في البوا. بوسيبل من هادوك 4 ديال لي 3 ans يكون هو 3 ans لي مزيان ولا ما يجي حتى شي واحد فيهم. دونك هكا الاخوان نكونوا سالينا ب7 نويمرات من فافوري طوكار اي اوتسايدر و3 في اتونسيون تقدر تجي منهم شي نمره هي الثامنه. بقى لي نقول لكم كان معكم جروب اون ليكين تي في. ما تنساوش لي لايك الفيديو نتاعنا بارطاجيو مع صحابكم. بون شونس ا توس ا توت ميرسي الله يعاونكم الاخوان.